هذا ضد الجزائر، وحنا جزائريين قبايل ضد هذا الرجل، كما ضد رشاد الارهابيه، كما ضد كل واحد يتعدى على ارض الجزائري 58 ولايه، contre الجماعة هذيك اللي داروا zéro kabyle في مستغانم باه يمحيو العرق القبايلي. لازم نتوحدوا، نكونوا كاع جزائريين، نكونوا ضد فرحات، نكونوا ضد رشاد، ننظموا الدولة الجزائرية ارهابيين، ضد جماعة zéro kabyle في مستغانم اللي داروا عماد قابه وختال وهذوك اللي داروا جماعة الجزائر وصحيح. و vive l'Algérie وتحيا تبون وتحيا الجيش الجزائري. بارك الله فيك خويا ايوب، الله يحفظك. فيك. متشرفين بك في اي وقت، متشرفين بك في اي وقت. كندا، كندا، نايت كندا، انا اسمك ما عرفتش نقراها. DZ Power. تفضل. DZ Power، DZ. السلام عليكم.